مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز. طلب مني العديد منكم متى نستعمل je viens و je vais أو tu viens و tu vas. إذن هنا سأشرح لكم متى نستعمل je viens و je vais مع الفعل manger يأكل و pleuvoir تمطر و prendre يأخذ arriver يصل manger يأكل قد أعدتها partir يغادر arriver يصل chanter يغني. إذن 5 أفعال سأستعمل معها je vais و je viens tu viens و tu vas وما إلى غير ذلك. إذن مرحبا بكم في قائمة الجمل. إذن مرحبا بكم في قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 92. قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر وهو خاص بالمبتدئين، وأيضا هناك برنامج للمستوى المتوسط. حاولوا أن تضغطوا على هذه الروابط لتتعلموا اللغة الفرنسية بسرعة، وستجدون هذا الروابط في خانة الوصف أو في خانة التعليق. إذن سأبدأ ب le futur proche المستقبل البسيط. le futur proche المستقبل البسيط. إذن سأشرح في سطر واحد ما هو المستقبل البسيط، وسأقوم بتصريف الأفعال، وسأشرح كيف قمت بتصريف هذه الأفعال. إذن حاولوا أن تتابعوا معي الدرس. قلنا il se construit أي يتكون، il se construit يتكون من verbe aller من الفعل aller يذهب au présent مصرف إلى الحاضر de l'indicatif plus l'infinitif. إذا نقوم بتصريف الفعل aller je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont، ونضيف له l'infinitif للفعل الذي أردنا تصريفه إلى le futur proche. إذا الدرس سهل جدا، فقط تابعوا معي وسأشرح لكم بكل بساطة. مثلا نريد تصريف الفعل manger إلى le futur proche أي المستقبل البسيط. سنقول je vais manger سوف أأكل. نقول سوف أأكل قريبا أي بعد لحظات أو بعد دقيقة أو بعد ثانية. le futur proche هو المستقبل القريب، عفوا المستقبل القريب. le futur simple هو المستقبل البسيط. إذن أعتذر عن هذا الخطأ، هو خطأ. إذن أعتذر لكم. le futur proche هو المستقبل القريب. القريب proche القريب. من لاحظ هذا الخطأ فليكتب أنا لاحظت الخطأ، نعم فليكتب نعم، ومن لم يلاحظه فليقل لا. إذن نستعمل je vais في المستقبل القريب. je vais manger je vais manger سوف أكل قريبا بعد لحظات بعد دقائق. إذا إذا أردت أن أتكلم عن المستقبل القريب عن شيء سأفعله قريبا سأقول je vais. وإذا إذا أردت أن أقول أنت سوف تأكل قريبا سأقول tu vas manger. الأم مثلا ستقول لطفلها مثلا سوف تأكل قريبا tu vas manger. إذن tu vas manger سوف تأكل سوف تأكل. إذن tu vas je vais tu vas هو تصريف الفعل aller إلى الحاضر، la conjugaison du verbe aller au présent. و manger هو l'infinitif du verbe manger أي
مصدر المصدر manger مصدر الفعل manger. إذا tu vas manger سوف تأكل. الآن إذا سنقول سوف تمطر يعني قريبا بعد دقائق سوف تمطر سنقول il va pleuvoir. سوف تمطر il va قلنا الفعل aller pleuvoir تمطر. إذا il va pleuvoir. هنا نتكلم عن le futur proche du verbe pleuvoir أي تصريف الفعل pleuvoir إلى المستقبل القريب. عندما نريد أن نتكلم عن المستقبل القريب سنقول il va pleuvoir يعني ستمطر قريبا. سنستعمل الفعل aller مع المصدر. الفعل aller مصرف إلى الحاضر. يمكن أن نقول في لحظات dans un instant je vais prendre le train. في لحظة dans un instant في لحظة je vais prendre سوف أستقل أو سوف أخذ القطار. هذه الجملة تعبر كثيرا عن le futur proche. هذه الجملة تعبر كثيرا عن le futur proche. إذا je vais prendre سوف أستقل أو سوف أخذ قطار. في اللغة العربية نقول سوف أخذ نقول سوف أستقل ولكن في اللغة الفرنسية نقول سوف أخذ je vais prendre dans un instant في لحظة أي بعد دقائق بعد ثواني. إذن قريب جدا سوف أخذ القطار le train القطار. dans un instant je vais prendre le train في لحظة سوف أستقل القطار في لحظة سوف أخذ القطار. dans un instant je vais prendre le train. يمكن أيضا أن نقول سوف تأخذ أنت dans un instant tu vas prendre le train. dans un instant tu vas prendre le train. لاحظوا أن الفعل مصرف إلى الفيتشر بروش. الفعل مصرف إلى المستقبل القريب لا نغير فيه شيئا فقط نغير الفعل aller. إذا أردت أن تقول مثلا هو سوف يستقل القطار إذا قلنا tu vas prendre le train سوف تأخذ القطار. يمكن أن نقول هو سوف يأخذ القطار أو سوف يستقل القطار سنقول il va prendre le train. dans un instant il va prendre le train ونغير s. dans un instant il va prendre le train. أو يمكن أن نستعمل اسم مثلا. إذا سنضع مثلا Yassine va prendre le train. dans un instant Yassine va prendre le train. في لحظة ياسين سوف يستقل القطار. ياسين سوف يستقل القطار. dans un instant في لحظة ياسين va prendre le train. ياسين سوف يستقل القطار. أو يمكن أن نأخذ اسم مؤنث. هنا تكلمنا عن الاسم المذكر. يمكن أن نأخذ اسم مؤنث ونقول Nancy. dans un instant Nancy va prendre le train. في لحظة سوف تستقل نانسي القطار أو نانسي سوف تستقل القطار. نانسي سوف تستقل القطار. إذن va prendre il va prendre. هنا نانسي سنعوضها بال. elle va prendre le train. dans un instant elle va prendre le train. يمكن أن نقول dans un instant nous allons. نحن إذا أردنا نقول نحن سوف نستقل القطار سنقول dans un instant nous allons prendre le train. dans un instant nous allons prendre le train. في لحظة سوف نستقل نحن القطار. dans un instant nous allons prendre le train. dans un instant nous allons prendre le train. في لحظة سوف نستقل نحن القطار. يمكن أيضا أن تقولوا سوف تستقلون. vous allez prendre le train. dans un instant vous allez prendre le train. في لحظة سوف تستقلون أنتم القطار.
Dans un instant, في لحظة, vous allez prendre le train. سوف تستقلون أنتم القطار. Dans un instant, vous allez prendre le train. ويمكن أيضا نتكلم عن سيستقلون هم. Ils vont prendre le train. Dans un instant, ils vont prendre le train. في لحظة سوف يستقلون هم القطار. Dans un instant, ils vont prendre le train. هنا قمنا بتصريف الفعل prendre إلى le futur proche. أي la conjugaison du verbe prendre au futur proche. يمكن أيضا نقول سيصل الأطفال بعد المدرسة. وقريبا نتكلم هنا عن الشيء القريب, عن الفعل القريب, يعني سنقوم بشيء قريبا. إذن les enfants vont arriver après l'école. سيصل الأطفال بعد المدرسة, يعني بعد الدراسة مثلا في المدرسة. après l'école, بعد الدراسة في المدرسة. نقول l'école المدرسة, après بعد. إذن les enfants vont arriver. Les enfants vont arriver. الأطفال سيصلون بعد المدرسة, بعد الدراسة مثلا في المدرسة. إذن les enfants vont arriver après l'école. يمكن أن نعوض les enfants بإل. Ils vont arriver après l'école. Ils vont arriver après l'école. سيصلون بعد المدرسة. هم سيصلون بعد المدرسة. لم نقل الأطفال. وهنا نتكلم عن شيء قريب جدا. Ils vont arriver après l'école, يعني بعد دقائق أو بعد لحظات سيصلون. إذا تكلمنا عن متى نضع je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont قبل الفعل. مثلا قبل فعل arriver, manger, pleuvoir وprendre. الآن سأمر إلى le passé récent. متى نستعمل je viens. تكلمنا عن متى نستعمل je vais. الآن سأتكلم متى نستعمل je viens de le passé récent. الماضي القريب. Le passé récent, الماضي القريب. Il se construit, يتكون من verbe venir مصرف إلى الحاضر au présent à l'indicatif. Plus de, نضيف له de, plus l'infinitif. إذن هنا le passé récent يتكون من الفعل venir مصرف إلى الحاضر. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. زائد de, نضيف de, je viens de, tu viens de, il vient de, nous venons de, venez de, il vient de. وأيضا l'infinitif للفعل, أي لا نقوم بتصريف الفعل, نضعه كما هو. إذا سنطبق هذا. Je viens de manger. Je viens de manger. أكلت للتو. أكلت للتو. Je viens de manger. Je viens de manger. قلنا الفعل venir مصرف إلى الحاضر. إذا أردت تصريف الفعل manger مثلا إلى le passé récent أي الماضي القريب, فإنني أستعمل الفعل venir مصرف إلى الحاضر. je viens أو tu viens أو il vient, ونضيف de, je viens de, ونضيف الفعل à l'infinitif, الفعل الذي أردنا تصريفه manger. Je viens de manger. أكلت للتو. Je viens de manger. أكلت للتو. إذن je viens de manger. يمكن أيضا أن تقول أكلت أنت للتو. أكلت للتو. Tu viens de manger. Tu viens de manger. أكلت للتو. Tu viens de manger. أكلت أنت للتو. Tu viens de manger. أكل هو للتو. Il vient de manger. Il vient de manger. أكل هو
للتو. Il vient de manger. أو كريم vient de manger. كريم vient de manger. كريم أكل للتو. كريم vient de manger. يمكن أيضا نقول مثلا الحافلة قد غادرت للتو. سنستعمل الفعل partir. Le bus vient de partir. الحافلة غادرت للتو. Le bus vient de partir. Le bus الحافلة. Le bus الحافلة vient de partir. أي غادرت للتو. يمكن أن نقول الحافلة غادرت للتو، أي غادرت قبل قليل جدا، قبل لحظات، قبل يعني زمن قليل جدا. إذن le bus vient de partir. الحافلة غادرت للتو. أو فاطمة vient de partir. فاطمة vient de partir أي فاطمة غادرت للتو. فاطمة vient de partir أي فاطمة غادرت للتو. إذن يمكن أن نتكلم عن لقد وصلنا للتو. يمكن أن نقول لقد غادرنا nous venons de partir. ويمكن أن نقول لقد وصلنا للتو. سنقول nous venons d'arriver. nous venons d'arriver. لقد وصلنا للتو. nous venons d'arriver. لقد وصلنا للتو. nous venons d'arriver. nous venons d'arriver أي لقد وصلنا للتو. nous venons قلنا الفعل venir إلى الحاضر، و de هنا de حذفنا لأن التقت مع نضيف قلنا الفعل venir مصرف إلى الحاضر إلى de ثم الفعل الانفينيتيف. لم نغير في الفعل، فقط وضعناه كما هو arriver manger partir. إذا nous venons d'arriver. لقد وصلنا للتو. أو vous venez d'arriver. vous venez d'arriver. لقد وصلتم للتو. vous venez d'arriver. لقد وصلتم للتو. أو ils viennent d'arriver. لقد وصلوا للتو. viennent. ils viennent d'arriver. ils viennent d'arriver. لقد وصلوا هم للتو. أو يمكن أن نقول محمد et Yassine viennent d'arriver. محمد et Yassine viennent d'arriver. أي محمد وياسين وصلوا للتو. محمد et Yassine viennent d'arriver. هنا عوضنا il. إذا أردنا تعويض آل للمؤنث هن وصلنا للتو. إذن آل vient d'arriver. هن وصلنا للتو. il vient d'arriver. هن وصلنا للتو. إذن يمكن أن نعوضهم ب فاطمة et Nancy. Fatima et Nancy viennent d'arriver. Fatima et Nancy viennent d'arriver. لقد وصلوا للتو. فاطمة et Nancy وصلوا للتو أو وصلنا للتو. هن وصلنا للتو. فاطمة et Nancy. إذن je vais manger أو je viens de manger. فرق كبير بين je vais manger. طلب مني العديد منكم أن أشرح لهم متى نستعمل je vais ومتى نستعمل je viens. قلنا je vais نريد أن نستعمل عندما نريد أن نتكلم عن le futur proche أي المستقبل القريب. je vais manger سوف أأكل قريبا. و je viens de manger و je viens de manger. إذن je viens de نستعملها عندما نريد أن نتكلم عن الباسي ريسون عن الماضي القريب جدا. وفي le futur proche نستعمل je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont وهو تصريف الفعل aller إلى الحاضر.
وفي لو باسي ريسون نستعملو جو فيان دو، tu viens de، il vient de، nous venons de، vous venez de، il vient de. وهو le futur venir au présent، أي صرف الفعل venir إلى الحاضر ونضيف له de. إذا المشاهدين الكرام، الدرس كان مهم جدا ومفيد جدا. وإن كنتم تريدون أن تشاهدوا جميع الدروس أو تريدون أن تشاهدوا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر، يمكنكم أن تضغطوا على هذه الروابط. ستجدون هذه الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. اضغطوا على الرابط الأول للقواعد إن كنتم تريدون مشاهدة القواعد، وستجدون الدرس الأول والثاني والثالث إذن بالترتيب. واضغطوا على الرابط الثاني للحوارات، والرابط الثالث للجمل، والرابط الرابع للنطق والسمع، والرابط الخامس للقصص، وأيضا للنصوص والحوارات. وأطلب منكم أن تشاركوا هذه الروابط مع الجميع لكي يستفيد الجميع. قم بتحميل هذا الرابط وضعه في الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر لكي تعم الفائدة. يمكنك أن تضع هذا الرابط في أي مكان لكي يستفيد الجميع. وأطلب منكم أيضا مشاركة الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر بالضغط على مشاركة أو بارتاجي، واضغطوا على جيم معلق على الفيديو بما يناسب الفيديو لدعم القناة. وإذا كنتم تريدون أن يصلكم كل جديد اضغطوا على اشتراك وفعلوا زر الجرس. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.